ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ كويسين. بصوا بقى، احنا النهارده اول حلقه من برنامج اسمع معانا. اول حلقه من برنامج ايه؟ اسمع معانا. عايزكم انتوا كمان تركزوا معايا، عشان احنا كل حلقه هنسمع قصه جديده نتعلم فيها حاجه جديده. نتعلم فيها ايه؟ حاجة جديدة. اتفقنا؟ اه. عارفين بقى النهارده هناخد قصه ايه؟ هناخد قصه يونان. هناخد قصه مين؟ يونان. عارفين مين يونان ولا متعرفوش؟ عارفين. بصوا بقى، انا هحكي لكم الاول حدوته صغنونه كده، وبعدين انتوا ايه؟ ابتدي احكي لكم قصه مين؟ يونان النبي. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب بص، كان في كده واحد اسمه جيمس بارتلي. اسمه ايه؟ جيمس بارتلي. بلاش بارتلي دي عشان تقيله قوي، هنقول جيمس بس. هنقول ايه؟ جيمس بس. جيمس ده كان رئيس مركب. رئيس ايه؟ مركب كبيره في اسكتلندا. بلد اسمها اسكتلندا. بلد اسمها ايه؟ اسكتلندا. فكان فيها مركب. جيمس ده كان رئيس الايه؟ رئيس المركب دي. رئيس الايه؟ المركب دي. المهم ايه اللي حصل؟ كان في يوم من الايام جيمس راكب المركب، وراح ايه يا سيدي؟ حصل حاجه غريبه قوي. عارفين الناس اللي بتتشعلق فوق خالص كده، فوق الساري الكبير ده عشان تراقب البحر؟ واحد كده راكب فوق لمح حاجه غريبه خالص. عارفين شاف ايه؟ حوت كبير قوي، حوت كبير جدا كده جاي عليهم من بعيد. المهم كلهم خافوا، فابتدت البحاره ايه؟ تضرب الحوت جامد عشان عايزين يموتوه. فالدم بقى ينزل في البحر كده، الميه بقت لونها احمر. في الاخر خالص راحوا رموا قنبله على الحوت. راح الحوت ايه؟ لا، وقع كده واتغاظ قوي قوي، وراح ضارب السفينه بدماغه كده. راحت السفينه اتهزت. راح جيمس وقع، جه في بق مين؟ بق الحوت. الحوت بلعه. وبعد شويه عارفين ايه اللي حصل؟ الحوت مات. راحوا البحاره بقى عرفوا يجيبوا الحوت ده ويطلعوه بره على الشط ويقطعوه. وهم بيقطعوه اكتشفوا حاجه غريبه. عارفين هم اصلا جابوه بعد كام ساعه؟ 36 ساعه. عارفين يعني؟ عارفين اليوم كام ساعه؟ اليوم 24. هم جابوه بعد يوم ونص. عارفين بعد يعني ايه يوم ونص؟ 24 و12 كام؟ 36 ساعه. بعد 36 ساعه هم خدوا الحوت وبيقطعوه. عارفين لقوا مين جوه؟ لقوا جيمس. لقوا ميت صح؟ لا، لقوا حي. ودي كانت حاجة غريبة، محدش ازاي عارف ازاي جيمس عاش جوه بطن الحوت كده وما ماتش. تفكركم بقى بقصة مين؟ يونان. يونان قعد فين؟ كام يوم؟ 3 أيام. طب احكي لكم، حد عارفها ولا احكيها من الاول خالص القصة؟ احكيها يا كرم؟ احكيها يا استاذ. قول. جيمس ما ماتش عشان الحوت بلعه مش كانوا بسنين. لا، جيمس عشان كان بيصلي يسوع ويسوع كان واقف معاه. لا مش كده، هي الفكرة في ايه؟ في ان الحوت لما بلعه كان في مكان في بطنه جيمس يقعد فيه، ما كانش ايه؟ ما ماتش. زي بالظبط قصة يونان. كتير كده بنستغرب ازاي يونان قعد في بطن الحوت. انا بقى هبتدي احكي لكم القصة من البداية خالص، ونبتدي نعرف واحدة واحدة ليه يونان جه في بطن الحوت، وليه ربنا سمح بان الحوت يبلعه 3 ايام وبعد كده ايه؟ يطرده تاني من بطنه. ماشي؟ بصوا بقى، كان في واحد اسمه يونان. كان في واحد اسمه ايه؟ يونان. يونان ده كان ايه؟ نبي. يونان ده كان ايه؟ نبي. عارفين يعني ايه نبي؟ بص، نبي ربنا بيديله حاجات واشارات وكلام، فهو يقدر بيه يتنبأ عن حاجات. يعني يقول كلام، يعني يقول مثلا ده في حاجة هتحصل، فبعد كام سنة كده الحاجة دي تحصل. دي اسمها نبوة. اسمها ايه؟ نبوة. عارفين مين عندنا انبياء زي مين؟ زي اشعياء وزي هوشع وكمان يونان. وكمان مين؟ يونان. يونان مين؟ النبي. بص بقى اللي حصل ايه. ان يونان اول ربنا قال ليونان ايه؟ يا يونان، يا يونان. قال له نعم يا رب. قال له بص يا يونان، في بلد اسمها نينوى. في بلد اسمها ايه؟ نينوى دي بلد بقت شريرة خالص. وقال له كده صعد شرهم امامي. عارفين يعني ايه صعد شرهم امامي يا انطون؟ عارف يا بنو؟ يعني انا شايف شرورهم قدامي كتير قوي، وبيعملوا حاجات وحشة خالص انا مش قادر اشوفها، مش قادر استحملها. عارفين يا مريم؟ عارفه يا مريم عمل ايه؟ فراح قال له يا يونان انت لازم تروح البلد دي. لازم تروح البلد دي تعمل ايه؟ تقول لهم بس اوعوا تعملوا حاجه غلط، لازم تصوموا وتتوبوا علشان ربنا زعلان ايه؟ زعلان منكم قوي. زعلان منكم ايه؟ قوي. طبعا يونان المفروض يعمل ايه؟ يسمع الكلام ويجري على فين؟ على نينوى. عارفين ايه اللي حصل؟ رفض. حصلت حاجه غريبه، رفض. عارفين يونان عمل ايه؟ مشي كده وراح هرب
على مكان كده تاني. عارفين الكتاب المقدس يقول ايه؟ هرب من وجه الرب. عارفين يعني هرب من وجه الرب؟ عارفين انتوا مثلا لما حياته كله. لا مش كده. عارف انت مثلا لما بابا يقول لك تعالى يا انطون هات لي، معلش يا انطون هات لي الحاجه دي من الدولاب، فانت تروح تقول له ايه، تبص له كده وتروح ايه تجري بسرعه تستخبى عشان بابا ما يشوفكش، عشان ما يقولكش ايه هاتها. هو في حد يقدر يهرب من وش ربنا؟ حد يقدر يهرب من ربنا في اي مكان يقدر يستخبى؟ ما يقدرش. وانتوا كمان يا اصحاب، حد فيكم يقدر يهرب من ربنا؟ مش ربنا على طول شايفنا واحنا في الاوضه واحنا على السرير؟ ربنا على طول شايفنا وعينه ايه علينا. طيب ايه بقى اللي حصل؟ ان يونان هرب لمدينه اسمها يافا. اسمها ايه؟ يافا. وراح ركب من هناك سفينه رايحه فين؟ رايحه بلد اسمها ترشيش. رايحه بلد اسمها ايه؟ ترشيش. المهم مش بس كده، ده دفع اجرتها. عارفين يعني ايه دفع اجرتها؟ يعني كانه اشترى تذكره كده. كأن بالظبط يونان اشترى تذكره عشان يعصى ربنا. كأنه كده قال له يا رب انا بدفع فلوس اهو عشان ما اسمعش كلامك، انا ههرب، بدفع فلوس عشان اهرب من وشك. وده ينفع؟ ينفع حد يهرب من وش ربنا؟ ليه؟ لان ربنا اكيد طالب مننا حاجات ايه حلوه. ربنا ما يقول لنا نعمل حاجه وحشه. عمره ما يقول لنا نعمل ايه حاجه وحشه. طيب نكمل. احنا وصلنا ان يونان وصل عايز يسافر لمدينه اسمها ايه؟ ترشيش. اسمها ايه؟ ترشيش. يعني هو راح يافا، ركب سفينه من هناك ورايح مدينه اسمها ايه؟ ترشيش. وهو في السفينه حصلت حاجه غريبه. عارفين ايه اللي حصل؟ ربنا اتضايق قوي من يونان. ازاي يونان تعمل كده؟ راح ربنا امر الريح. عارفين الرياح الهواء الكتير ده؟ فالريح سمعت كلامه وضربت السفينه والبحر هاج كمان، وحصل امواج كتير كده والسفينه ابتدت تتهز خالص. وكأن ربنا بيقول ليونان ايه؟ يا يونان لازم ترجع. عارفين ايه اللي حصل؟ ابتدى يونان يقول لهم ايه؟ في حاجه غريبه بتحصل. راحوا ابتدوا البحاره يعملوا قرعه. يعملوا ايه؟ قرعه. عشان اول حاجه قبل ما يعملوا القرعه هقول لك يعني ايه قرعه. قبل ما يعملوا القرعه عملوا حاجه كده. قال لك السفينه كده ايه تقيله قوي ممكن تغرق. احنا نعمل ايه؟ احنا نرمي الحموله. عارفين يعني الحموله؟ الحاجات اللي هم شايلينها على السفينه بيوصلوها من مدينه للتانيه، نرميها فين؟ في البحر عشان السفينه تبقى ايه؟ خفيفه. بعد ما رموها برضو السفينه ايه؟ لسه عايزه تخف. عارفين ايه اللي حصل؟ قالوا احنا نعمل قرعه علشان ايه؟ نشوف مين فينا هنرميه فين؟ في البحر. يونان قال لهم ارموني في البحر. هم قالوا له لا احنا لازم نعمل ايه؟ قرعه الاول. عمل قرعه مره، طلع مين؟ يونان. تاني مره، يونان. تالت مره، يونان. مين؟ رموا يونان. تعالوا بقى نعرف يعني ايه قرعه. بصوا بقى، عارفين انتوا لما نبقى محتارين في حاجه؟ يعني ايه محتارين في حاجه؟ انا مش عارف ايه اكل مثلا، واحنا بنهزر كده، انا مش عارف اشتري مصاصه ولا اشتري كيس شيبسي. فعارفين اعمل ايه؟ اقول انا هعمل قرعه. يعني انا هعمل كده ايه؟ هشوف هعمل ورقتين كده، اكتب هنا شيبسي واكتب هنا ايه؟ مصاصه، والخبطهم كده، ومن غير ما اشوف كده اروح ساحب ورقه واشوف ايه اللي طلع لي فاروح اجيبه. عارفين اللعبه دي؟ هي دي اسمها القرعه. عارفين القرعه كمان بنعملها فين دلوقتي؟ في اختيار البطريرك. عارفين لما بيجي يرسموا البطريرك اللي هو البابا، زي البابا توادروس كده؟ مرة شفت حاجة ايه؟ ان ان راجل كده اسقف او بطريرك ايه حط ايد ولد صغير الشماس كده، خلاه يحط ايده، والولد الصغير طلع الورقة كانت طلعت البابا تودروس. برافو عليك. دي القرعه الهيكليه. ايه اللي بيحصل؟ ان بعد ما بتتم الانتخابات اللي مترشح انه يبقى اسقف او ان هو قصدي ان هو يبقى بطرك، بيجيبوا اخر 3 اسماء يعملوهم في ورقه كده، في ورق بيلخبطوه ويحطوه جوه بوله كبيره كده ازاز، وبعدين يجيبوا شماس صغير يغمضوا عينيه، يروح الشماس يحط ايده يعمل كده، يروح ساحب ورقه كده. اللي يطلع ده بمساعدة مين؟ ربنا. اللي يطلع ده يبقى ربنا هو اللي مختار يبقى ايه؟ يبقى بطريرك. دي معنى القرعة. مش بيعملوا قرعة، كانوا بيروحوا عند الرئيس بتاع البلد وبيقولوا له احنا عايزين نرشح ده ده زمان، لكن دلوقتي في عندنا حاجة اسمها الايه؟ القرعة الهيكلية. اسمها ايه؟ القرعة الهيكلية. نفس القرعة دي اتعملت لمين؟ ليونان. المهم يونان يقع في المية كده، لا يروح ربنا باعت حوت كبير ضخم. فاكرين الحوت اللي بلع جيمس؟ حاجة كبيرة كده تبلع يونان. يونان يقعد يموت كده في بطن الحوت؟ لا،
ده يقعد جوه بطن الحوت كام يوم؟ 3. يقعد يعمل ايه؟ يصلي ويقول له يا رب انا اسف، انا مش عايز اعمل كده، انا غلطت، سامحني. ويصوم 3 ايام اللي احنا بنصومهم دلوقتي، اسمهم 3 ايام ايه؟ ايه؟ صيام يونان او صيام نينوى. المهم ايه اللي بيحصل؟ ان ربنا بعد بيسمع كلام يونان ويروح باعت الحوت بره، يطرد يونان من بطنه. يروح يونان يروح مدينة نينوى ويروح يبشرها ويصوم 3 ايام اللي هم 3 ايام نينوى اللي احنا بنصومهم دلوقتي. يصوموا 3 ايام وربنا ايه؟ يروح ايه؟ يصفح عنهم، يعني يغفر لهم خطيتهم. مركز يا أنطون؟ يغفر لهم خطيتهم ويسامحهم. فيروح يونان، يروح بعد ما يحصل كل ده يونان يمشي كده يقول ياه، هو ربنا عشان يخلصهم يعمل فيها كل ده؟ انا مالي؟ الله، ينفع كده؟ ينفع انا دلوقتي عشان بابا يقول لي روح هات مثلا حاجه من بره فيروح ضاربني علشان اخويا جعان اروح انا اجيب له اكل فيضربني؟ انا مالي؟ انا ما يجوع هو، انا مالي؟ ينفع يا مريم؟ لا، هقول لك ايه اللي حصل. راح ربنا طلع يقطينه كده شجره، المهم تضلل على مين؟ على يونان، عشان الشمس كانت حر قوي. وبعد شويه يونان فرح قوي، ايه ده يقطينه تضلل عليا، راح قعد تحتها كده وقال لي يا كريم انا مبسوط قوي، الشمس مش جايه عليا. راح ربنا بعت دود، كل ايه؟ كل الشجره دي، كل اليقطينه دي. راح يونان عمل ايه؟ زعل قوي واتضايق، الشمس بتلسعه، ليه بس كده يا رب؟ دي كانت بتضلل عليا. راح ربنا قال له بص يا يونان، انت زعلت على حاجه انا اللي مديها لك، زعلت على شجره انا اللي مديها لك، انت اتضايقت عليها لما ماتت، ما بالك بقى ما شعبي انا يحصل له حاجه وحشه او يقع في الخطيه؟ عرفت بقى يا يونان ليه انا بعتك للشعب ده وليه عملت كل الخطه دي؟ عشان انا بحبكم كلكم وعايزكم كلكم تيجوا ايه عندي، عايزكم كلكم تيجوا ايه عندي. عرفتوا بقى قصه يونان؟ مصدقين ان يونان قعد في بطن الحوت 3 ايام؟ دي حاجه من عند مين؟ ربنا. اتفضل. اساسا هو ايه؟ يونان هيصوم برضك 3 ايام لان الحوت مش هيبعت له اكل في بطن الحوت كده كده. بس يونان مش الصوم مش بس عن الاكل، في حاجه اسمها الصوم اللي هو ايه؟ انت بتصوم من جواك، يعني بتصوم نفسك عايز تتوب. يا ربي، يا ربي انا تبت ومش هعمل حاجه تزعلك، وانا هسمع كلامك واروح لمين؟ للشعب ده. عرفت يا انطون؟ طيب ايه تاني؟ حد عنده اسئله تاني؟ طيب احنا ايه؟ نصلي لربنا نقول له حاجه، كلنا نغمض عينينا نقول له ايه؟ تعرف تقول ورايا؟ ماشي. طب هنقول في سرنا. لا نقول ورايا وبعدين نقول في سرنا. كل اللي عايز يصلي في سره يصلي. خلاص نصلي دي في سرنا شويه صغننين كده، اللي عايز يقول لبابا يسوع حاجه. ماشي؟ يا بابا يسوع، أنا بشكرك إن أنت بتوديني بيتك وبتخليني آخد جسدك ودمك علشان أثبت فيك وتثبت فيا. يا بابا يسوع، لو أنا عملت حاجة وحشة سامحني، ولو صحابي كمان عملوا حاجة وحشة سامحهم. خليني يا رب أسمع كلامك وما هربش منك. آمين. بصوا بقى، احنا خدنا الدرس بس نسينا ناخد الآية. ناخد الآية؟ يلا هقول لكم الآية، هي آية صغنونة خالص وانتوا تقروها ماشي؟ مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. ثاني، مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. كورنثوس الثانية 10:5. تاني، مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. كورنثوس الثانية 10:5. يلا. مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. كورنثوس الثانية 10:5. برافو عليكم. مين يعرف يقولها؟ مين يعرف يقولها؟ أنطون وبنو بيقولوا وبعدين نسمع بقى كريم وكريم ومريم. ماشي؟ يلا.
مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. كورنثوس الثانية 10:5. برافو عليك. يلا البنانيت بقى، يلا 1 2 3. مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. كورنثوس الأولى الثانية كورنثوس الثانية 10:5. برافو عليك. بس احنا كده ايه خلصناها. وانتوا كمان يا اصحاب يلا قولوا معايا: مستأثرين كل فكر إلى طاعة المسيح. كورنثوس الثانية 10:5. يلا نشوفكم بقى في مرة تانية في برنامج ايه؟ اسمع معانا. باي باي.